بالحلقة الجاية. اجت وش النحس وإلك عين تحكي، إن شاء الله النار تحرقك على هالبشارة. يعني مو عاجبتك خلفتك؟ الله ما بينسانا. زعلان علي زكو؟ لا والله يا بشري. بيت جدي من الاثنين للسبت 6 المساء على الجديد.